الأربعاء 12 أيلول. صباح الخير. ضيف هذا الأسبوع. ضيف الدكتور زياد زودة ليوم الأربعاء الدكتور رياض عبد المسيح، استشاري بالأمراض الصدرية والجهاز التنفسي والتحسس. العيادة الأثيرية من إذاعة أرابيسك بلشت معكم. نحن معكم من هلأ لل11:40 دقيقة. بالإعداد والتقديم دكتور زياد زودة، استشاري بأمراض الغدد والسكري، وبالهندسة الإذاعية عمار. ضيفي لليوم صديق عزيز وغالي جدا ومميز بكل شيء، الدكتور رياض عبد المسيح، استشاري بالأمراض الصدرية والتحسس. صباح الخير دكتور رياض. صباح النور. دكتور رياض كمان هو المدير الإداري لمشفى الفرنسي، مشفى القديس لويس. فيكم تتواصلوا معنا على الأرقام الأرضية 44 74 061 أو 062، وعلى الواتساب 0966 123 123، مسجات أو فويس نوت. دكتور رياض، كتير عم يراجعونا بموضوع السعلة، إنه سعلة متكررة، رشوحات متكررة. صحيح. حتى بفصل الصيف وعم يسألونا هل إنه في عوامل يعني إضافية عم تزيد الحالات، يعني عم يصير فيها السعلة والتحسس؟ الحقيقة السعال هو مثل ما بنعرف جميعا هو عرض شائع جدا، هو أكثر الأعراض التنفسية شيوعا. السعال مرافق لكثير من الحالات المرضية، لكن الأكثر شيوعا اللي عم نشوفه بالممارسة العامة هو السعال بيجي بعد الإصابات الفيروسية. المتعارف أو المعتادين عليه إنه بفترة الشتاء بتكون إصابات الفيروسية الطبيعي تكون أكثر وتواترها أكثر، فمنلاحظ السعال هالسنة الحقيقة وحتى بالسنة الماضية خلال فصل الصيف عم نشوف هالنوع من السعال. طبعا السعال يلي هو منشوفه عند كل الشرائح العمرية، صغار وكبار وشباب وإلى آخره، بكامل صحتهم. بتلاقي الشخص ممكن يعمل إصابة فيروسية ولو عابرة يوم يومين بدون ما تكون أعراضها حتى شديدة، يتلوها أنه بما معنى أنه السعلة بتعلق. تلاقي بلشت السعلة أسبوع أسبوعين، ممكن توصل لشهر وأكثر أحيانا. كثير من المرضى بيتأخروا ليراجعوا، أول أسبوع بيمضوا باستشارة الصيدلي بأخذ شرابات مختلفة، ما بيتحسنوا، بتستمر السعلة اللي بتتميز بأنه بتجي بشكل نوبات، هجمات ممكن على الضحك، على الحكي، على استنشاق الروائح المخرشة، هواء بارد، هواء سخن، أحيانا بدون سبب، هجمات كل 3-4 ساعات ممكن تجي هجمة بتعلق السعلة، جافة بتكون، بتتميز انه بالليل مانا موجودة، يعني فترة الليل معظم المرضى ما بيعانوا من السعال أثناء النوم يعني. وطبعا ببلش بقى التحليلات انه هي سعالة تحسسية وما شابه، ما لا اي علاقة بالسعال التحسسية، عبارة عن فرط باستثارة القصبات او تخريش في القصبات، وعلاجها بسيط جدا، بس بشرط مراجعة طبعا اخذ العلاج المناسب من قبل الطبيب يعني. الشيء الملاحظ الحقيقة انه كثير من حالات السعال بيقول لك انا المريض انه انا ما حسيت لا برشح ولا باعراض شيء. هذا الحقيقة عم نشوفها نتيجة بشكل شائع بعد تدخين الأرجيلة،
وهذا كتير بتعرف يعني بكل الأماكن الكافيات الأماكن العامة الأرجيلة موجودة. بيصير إنه طبعا بغض النظر عن موضوع الأرجيلة بس كتير أحيانا في ملوثات موجودة بالنربيج تبع الأرجيلة ومادة الفحم وغاز الكربون المستنشق، هذا ممكن يعمل تخريش العصبات عند بعض الأشخاص. يعني الأرجيلة مؤذية أكثر من الدخان؟ التدخين كله مؤذي الحقيقة، إن كان تدخين بأشكاله المختلفة. طبعا هلا الموضة أو الشائعة جدا هي، وحتى التدخين موجود الحقيقة، كثير ناس دارجة أكثر، في ناس بيدخنوا النوعين الحقيقة. بشكل عام طبعا كله ضار وكله له تأثيرات سلبية، خاصة لما تكون الأعمار مبكرة الحقيقة. عم نشوف بالشباب بالشرائح الصغيرة المراهقين الحقيقة دائما في تجمعات وصارت مثل العادة أو مثل يعني شائعة، صارت إنه إيزي الأرجيلة عند كتير تناولها عند كتير عالم. وحتى المطاعم والكافيهات اللي ما بتقدم أرجيلة ما عم تشتغل. تمام. يعني صفيت إنه مثل شغلة مضطرين يساووها، لحتى مثل ما عم تقول عم نشوف أعمار كتير صغيرة إنه عم يأرجلوا، بيقولوا إنه أنا ما ببلع الأرجيلة، وغالبا ما بتشتغل يمكن الأرجيلة إذا واحد ما. لا هو كله بالحقيقة الحجة إنه ما بنبلع، أو حتى عند المدخنين بيقول لك أنا ما ببلع، بس إنه بالنهاية طبعا عندي بدنا نحكي حكي مطول، هي بدها يعني جلسة خاصة لموضوع التدخين. هلا في من أوقات كمان بيسألونا إنه هل تلوث البيئة له علاقة بزيادة أكيد ما في شك. عم نشوف حالات أكتر وأكتر. كل شيء مخرجات، هي إن كان موضوع التدخين أو الإصابات الفيروسية ولا التلوث، وأنا بتشكرك أنك سيتنا عليها، كلها هي عوامل مساعدة تخريش القصبة. يعني شو يعني تخريش القصبة؟ يعني الابيثيليوم أو البطانة تبع القصبة بتبلش تتقشر وتتخرج وتخلي كل مستقبلات السعلة الحقيقة مكشوفة، وردة فعل القصبة تجاه مختلف أنواع المخرجات، جوية ولا فيروسية أو مخرجات روائح مخرجة، كلها هي بتخلي القصبة بحالة تهيج شديد، وهالشي بيترجم بسعال ومنهم طبعا ضيقة نفس. امبارح اجتني سيدة على العيادة بتشتغل هي يعني بمواد التنظيف، وعم بتصير معها هلا مواد التنظيف في ملاحظة عليها الحقيقة بشكل خاص، موضوع الكلور والفلاش. وكتير من الستات البيوت بيتعرضوا أثناء استخدامهم لهالمواد، أحيانا بيحطوا كمية زايدة أو بيكونوا قريبين من الأبخرة المتصاعدة من هالمادتين بشكل خاص، فبيعمل تشنج قصبات أكثر ما هو تخريش. فبيعمل تشنج، بيعمل خرة، بيعمل ضيقة نفس، وكثير هذا شائع الحقيقة بنشوفه. كثير بيراجعونا من الأشخاص نضطر إنه نعطيهم موسع عصبات، حتى أحيانا شوية كورتيزون الحقيقة لتقدر نتغلب على التشنج يلي هو سريع، خلال 2-3 ممكن يكون تالي لاستنشاق التخريش. غالبا التشنج القصبي أو الربو التحسسي بشكل عام بيترافق مع أعراض جهازية، يعني مثلا اندفاعات جلدية أوقات الأشخاص اللي عندهم استعداد تحسسي أو تربية تحسسية، يعني المقصود بالتربية التحسسية هي مو بس موضوع الربو أو الالتهاب الأنف التحسسية أو كل الأغشية المخاطية، وطبعا ضمن الإصابات الجلدية اللي هي بشكل خاص الإكزيما والشري. هدول الأشخاص يلي عندهم استعداد تحسسي أكثر من غيرهم. ونسبة الربو عند هيك أشخاص بتكون أعلى بالعادة لما يكون غير لما ما يكون في عندي استعداد مثلا جلدي، خليني أقول. تمام. وأوقات مثلا المكيف وقت نحن نستعمله إنه تغير الحرارة، بين حرارة تكون مثلا هلا المكيف بشكل عام الحقيقة في مجموعة من المواد المخرجة. بتعرف المكيف بياخد الهواء، ويعني في تبادل الهواء ما بين الداخل والخارج، داخل الغرفة وخارج الغرفة. فهو أولا بيجفف الهواء الداخلي للغرفة، والشيء بيجفف الأغشية المخاطية
وبيساعد على الاحتقان. ومشان هيك كتير من الأشخاص بيفيقوا الصبح مثلا أيام الحر الشديد مثلا بيشغلوا المكيف بالليل، بيفيق الصبح بيقول لك أنا حاسس أنفي مسدود أو تمي ناشف، أو هذا هو نتيجة تجفاف الأغشية المخاطية بسبب الهواء الجاف الحقيقة البسي. غير أنه في مجموعة من المخرشات، المواد المخرشة، الأشخاص عند بعض الأشخاص أكثر من غيرهم ممكن أنه يضايقون موضوع المكيف. بدنا ننتقل لموضوع تاني دكتور رياض، استعمال الانتيبيوتيك والصيدلات الحيوية بشكل اعتباطي. يعني بيروحوا واحد بيرشح شوي، بيفوت لعند الصيدلي بيقول له اعطيني هذا حبة تبع 1000 وحبة تبع 500 وما بعرف شو، بياخدوا بعدين كمان حبتين 3 وبيطيبوا عليها على حكيون شو رأيك؟ الحقيقة هي مشكلة الحقيقة صحية كثير مهمة، ومشكلة الحقيقة مشكلة يعني بالثقافية عند العالم. استخدام العشوائي والاعتباطي واللا مسؤول لأدوية الالتهاب. غير انه طبعا بغض النظر انه مع الوقت بتخلق لي تعنيد مزمن وزمر جرثومية معندة على أدوية الالتهاب، وهذا مضر بالصحة العامة بشكل عام. استخدام أدوية الالتهاب بشكل عشوائي، تعرف نص الإصابات الحقيقة 50-60% من الإصابات التنفسية مثلا، عم بحكي عن اختصاصي أنا، هي إصابات فيروسية ولا تحتاج لأي أدوية التهاب إلا في بعض الحالات الخاصة. الحقيقة هون حتى لو في حرارة أحيانا بالإصابات الفيروسية بتعرف ممكن 38 حتى 39، وممكن ترافق مع رواقات برديات، يعني ما بنعطي دغري أدوية الالتهاب. للأسف هذا الموضوع شائع بمتناول الجميع، مين ما كان بيقدر يشتري، الصيدلي بيوصف، الجارة بتوصف، العالم توصف لبعضها. أنا استفدت على هذا الدواء الالتهاب، جربوا. وندخل بهالحلقة الحقيقة المعيبة والبشعة والما فيها نقص ثقافي ونقص طبي، معرفة طبية. ونتمنى بوقت من الأوقات الحقيقة صار بيع الصادات أو الأنتيبيوتيكس محصور بوصفة طبية كذا. هلا الأمور شوي فوضوية وما كثير يعني مين ما كان بيقدر يتناول الأدوية. فأنا بحب إنه دايما نوعي العالم إنه ما تاخدوا أنتيبيوتيك على الطالعة والنازلة، ما ناخد أدوية التهاب بشكل أول شيء كل دواء له سايد إفكت، له تأثيرات جانبية. في أدوية محسسة بتحسس بدون ما الشخص يكون يعرف. في أدوية تتعارض مع كثير من الأدوية اللي عم ياخدها الشخص بشكل عام، إذا مريض عنده قصور كلوي، إذا عنده مريض قصور كبدي، لا يعني ما نستاهل ونتهاون ونستخف بأنه يلا أنا معي شوية حرارة، معي شوية أعراض التهابية، أو أنا شخص لحالي أنه عندي أعراض التهابية، أنه نتناول باستخفاف هيك أدوية. حتى لو الأدوية الشائعة مثل ما تفضلت، عيار 500 وعيار 1000 يلي هن المشهورين بدون ذكر الأسامي طبعا، ما نستخف بتناولهم، لأن أحيانا بيعملوا تأثيرات سلبية. بغض النظر إن كانوا ما بيعملوا للشخص ذاته تأثيرات، فإن بالنهاية عم يساهموا بإيجاد زمرة جرثومية أو معندة. زمر الحقيقة زمر مو زمرة معندة على أدوية الالتهاب. لأن نحن باختصاصنا كتير عم نشوف حالات التهاب درق تحت حاد، بيجي الواحد أو الصبية عندها وجع ببلعومة وعم ينتقل للفك السفلي وهيك مع حرارة، دغري أنتيبيوتيك بتضل شهر تاخذ أنتيبيوتيك طبعا ما بتستفاد ولا 1 بالمليون. صحيح. وبتستمر بالأنتيبيوتيك. ونحن بدنا نوجه كمان هيك لأنه زاويتنا، حتى في كتير أطباء بيسمعونا، أطباء الأنف والأذن والحنجرة بيعطوا كتير أنتيبيوتيك لحالات التهاب الدرق تحت الحاد، وهي شغلة فيروسية ما بتستجيب أبدا. صحيح. يعني هي كتير هيك من نتمنى من كل مستمعينا ما يعني ياخدوا أنتيبيوتيك إلا عنده الضرورة القصوى ووصفة الطبيب. صحيح. هي اللي بتساعد. وإحنا عندنا كمان الفلورا المعوية موجودة بالأمعاء، قديش بتساعد هي كمان بتقتلها الفلورا المعوية. بصير في كتير إسهالات بعد أخذ الأنتيبيوتيك ومشاكل تانية يعني هلا راجعتني امبارح صبية بالعيادة، ما أنا يعني
بثلاثينات عمرها، وعم يصير معها ضيق نفس، انه عم تحس مثل بلاطة على صدرها. اوقات عم تحس كمان مثل الشيء يلي ماسكها برقبتها. لا عامله شايفه يعني اكثر من طبيب صدريه، وعاملين لها حتى يعني نسبه الاكسجين وهيك كله طبيعي، كله طلع طبيعي. وعم بيقولوا لانه شوفي طبيب الغدد، لانه كمان ممكن الغدة تكون هي السبب. قلت له انا ضيفي بكره الدكتور رياض عبد المسيح يلي هو اشهر من اعلام، وبدنا نساله عن الموضوع، انه عم يراجعوك هيك الصبايا عندهم المشكله. تعرف يعني انت هلا حطيتنا عرضين كثير مهمين وكثير بنشوفوا، موضوع السعال اللي حكينا فيه بالبدايه، وموضوع دية النفق. كثير عم نشوف اشخاص، ما بدي اقول مرضى لانهم هن ما مرضى، كثير من الاشخاص يلي بيجي خاصه بالفئه العمريه الشبابيه يعني بيقول لك عندي ضيقة نفس مثل ما تفضلت، وضيقة النفس أغلبها بتكون بشكل تنهيدات. بيقول لك عم بحاول اتنهد، ما بقدر اخذ نفس، ما بقدر وصل اخذ كفايتي من الهواء. طبعا بالاستجواب يعني المفصل بنحس انه العرض هو معزول، يعني ما في اعراض ليلية مثلا، ما في اعراض مرافقة، سعال، قشع، الى خرب الصدر، تشنج عصبات. بس حتى الاشخاص بس يعملوا جهد ما بيتضايقوا، بيتضايق اكتر شيء هو وقاعد وبيبلش بها التنهيدات المتكررة. الحقيقة هو سببه هذا بشكل رئيسي هو نوع من تراكمات بشكل ستريس، بشكل خوف، بشكل إرهاق جسدي، إرهاق فكري. كل هالعوامل بتتجمع بلحظة معينة بصير في عنا مثل إشارة للجهاز التنفسي من الدماغ إنه في عنده ضيقة نفس. هو تنبيه كاذب بيجي للشخص هو إنه عنده ضيقة نفس، بس هو فعليا ما بيكون في شيء بالجهاز التنفسي. وعلاجها ببعض الأدوية الخاصة، يعني من زمرة المركنات أو المهدئات الناعمة، مو أي مهدئ كمان، ليقدر يخفف هالتنبيهات. طبعا الأشخاص بس يتنهدوا إذا كان تنهيدات شديدة ومتكررة بيكونوا عم يطرحوا غاز CO2 غاز الكربون بالزفير، غاز CO عفوا بالزفير. فالشيء تكراره ببلش ينقص مستوى وبيبلش يعطيني بعض الأعراض مثل الخدر والنمل بالأصابع مثلا، تحس في شيء تماما، ألم بالصدر، وجع راس، دوخة، بحس بالعومي في شيء قاعد مثلا وما عم بقدر، إنه في شيء واقف بمدخل القصبة، وكلها أعراض الحقيقة يعني نتيجة نقص الكربون ونتيجة التنهيدات. العلاج بسيط جدا والحالة ما بتخوف أبدا، بس كتير عم نشوفها الحقيقة. بتعرف معظم العالم عندها ضغوطات النفسية المختلفة، والملاحظ إنه عند الشباب هلا كتير عم نشوفها للأسف، عند الشباب والشابات الصغار، يعني الصبايا والشباب يعني الصغار بالعمر، حتى بأعمار قبل البكالوريا كثير عم نشوف، يعني بنشوف كل الفئات العمرية يعني. بس هو عرض شائع وتقريبا بنشوفه بشكل يومي بعياداتنا الخاصة. بتلاقي إذا بحبشت أكتر بتلاقي في كولون عصبي معه، في يعني كثير من الأشخاص أعراضهم عندهم أعراض عصبية، بس في أشخاص فعلا أول مرة بيقول لك أنا أول ما عنده أي شكوى بكامل صحته، بس فجأة بتروح تدريجيا يعني بمساعدة بعض الأدوية. وعلى فكرة هي التنبيهات العصبية اللي بتخليه يتنهد بتطلع بالراحة، يعني إجمالا الشخص لما يكون ملتهي قاعد بقعدة مشغول كذا ما بيحس، بس يقعد ويرتاح وما يعمل شيء تبلش التنبيهات العصبية تصدر وتخليه بقى يتنهد. طيب رح ناخد فاصل موسيقي صغير من عند عمار وراجع لكم.
في فويس نوت. السلام عليكم، يسعد لي صباحكم. في أبوي فيه مرض سكر، عمره 44 سنة، صار له مرض سكر. صار له 7 سنين إنه ما في علاج له، يعني راح على دكاترة كتير وهيك، يعني بتعرفوا انتم ما له علاج طاول. لهجة حلبية حلوة، ما له علاج طاول مرض السكري. هلا حسب عم تقول عمره 44 سنة والدك، إذا عنده زيادة وزن بده ينقص وزنه، يعني في تعليمات معينة. أما علاج إنه شافي لمرض السكري، كل ما يقال ويشاع بالمحطات الفضائية وبالصحف وبالهي إنه صار في شيء وشي ورق الزيتون شيء ما بعرف، هي كله طبعا ليس له أي أساس من الصحة. دكتور رياض عبد المسيح هو ضيفنا لليوم، استشاري بالأمراض الصدرية والتحسس والربو، والمدير الإداري لمشفى القديس لويس مشفى الفرنسي. دكتور رياض، الكورتيزون أغلبنا بيتخوف منه، الجارة والحماية والهي والصيدلي حتى بيدخل على الخط عم يعطيك كورتيزون، عم يعطيكي كورتيزون، بده يخرب بيتكم يعني. شو رأيكم نحن نخرب بيوت العالم؟ والله هي دكتور زياد معاناة يومية الحقيقة، ومنشوفها للأسف عند أشخاص عندهم درجة علمية كمان جيدة وكذا. طبعا أي دواء بالمطلق، أي مادة دوائية إلى تأثيرات الجانبية، يعني الباراسيتامول أو البنادول أو يعني مادة السيتامول بتلاقيها تمام، إذا بيقرأ النشرة الواحد بيلاقي إنه إلى تأثيرات جانبية. الكورتيزون ما في شك له، طبعا تعرف أنت أخبر مني بهالمجال إنه له تأثيراته الجانبية، بس كثير من الحالات الحقيقة إن كانت بما يتعلق باختصاصي كصدرية أو الحساسية عند الأطفال، عند أمراض المفاصل، أمراض الأذن والأنف والحنجرة، نضطر إنه نستعمل الكورتيزونات. الكورتيزونات لا تخفف الوزمة وتساعد على المعالجة. بيصير إنه للكورتيزون مثل ما بتعرف حضرتك في أنواع الحقيقة، في منه السري على الأطراف، في منه المديد اللي بيضر بالجسم ل3-4 أسابيع لينطرح، وهذا نحن اللي بنحاول نتجنبه بموضوع الاختصاص الصدرية، لأنه تأثيراته السلبية عالية وتأثيراته الإيجابية قليلة. الكورتيزون عادة بس نعطيه لفترة محدودة، ما يعني ما له أي تأثيرات محدودة، يعني أسبوع ل10 أيام، أحيانا بين 5 أيام و10 أيام، حتى نقدر نوقفه بحدود لحد اليوم ال10 نقدر نوقف الكورتيزون بشكل مباشر بدون ما نوقفه بشكل تدريجي. فبس بده ينوصف بحكمة، بتعرف له على الوزن، له عيارات، له أنواع. بدي أعلق بس أعمل مداخلة بالنسبة للكورتيزونات الإنشاقية، يعني بشكل بخاخ بموضوع الصدرية. الحقيقة التأثيرات الجانبية كتير محدودة، ومرور المادة الكورتيزونية للدم ما بنشوفه إلا بالاستعمال الطويل أو بالاستعمال بدوز عالي بعيار عالي، فكمان هذا أمين استعماله، مشان هيك كتير بنستعمله عند الأطفال بدون أي مخاوف، وطبعا مع الانتباه للجرعة ولطريقة تناوله للفترة المحدودة. فموضوع الكورتيزون خليه دايما بإيد الطبيب، مو يعني الكورتيزون هو بعبع، هو مثله مثل أي دواء تاني، بده ينعرف كيف ينوصف بالعيار المطلوب وبالمادة الدوائية أو بالعمر الزمني، العمر النصفي تبعيته بشكل جيد يعني. وحتى إذا نعطى باكرا ما أمكن ما عاد بيصير في تخريج قصبي، وبيصير في بعدين بموضوعنا الصدرية الحقيقة استعمال كورتيزونات يعني هو حجر الزاوية بالعلاجات، خاصة بالنسبة لموضوع الربو. يعني نحن الاعتماد على الاستيرويدات الإنشاقية بشكل بخاخات هي حجر الزاوية بعلاج لمرضى الربو بمرحلة بوقت من الأوقات لمرضى COPD، يعني مرضى الأصابات الالتهاب الأصابات المزمن الانسدادي، كمان اللي بنشوفه عند مدخنين. كمان حجر الزاوية بوقت من الأوقات بمطرح من المطارح هو أساسي بالعلاج.
فنحن كتير بنعتمد على المادة. وبالهجمات الحادة طبعا إن كان مرضى الربو بنوبات الربو أو بهجمة حادة لقصور تنفسي حاد، لالتهاب أصابات حاد عند شخص عنده COPD، كلهم هذا الكورتيزون هو حجر زاوية بالعلاج الحقيقة. تمام. نحن هلا رح ندخل، يعني صرنا بالخريف ورح ندخل قريبا على فصل الشتاء. شو هي التوصيات اللي ممكن انه هيك نعطيها لمستمعينا، لانه عم نشوف كمان يعني رشوحات متكرره، وخاصه لموضوع كمان نحكي لاحقا على اللقاح، اذا يعني حضرتك تنصح يعني نحن هلا ببلشنا يعني بالانقلاب الخريفي، نعم. وبلش يتغير الطقس، وبهالوقت بتبلش بقى منه فطالع بتبلش الإصابات الفيروسية تصير نشطة أكثر، وبلش الأعراض. وهذا نحن الغاية من الاستعداد لاستقبال فصل الخريف وفصل الشتاء هو إن نزيد المناعة أو نحسن المناعة أو نقوي المناعة عند فئة من الناس اللي هي بنسميها عالية الخطورة. يعني الأشخاص اللي بيعانوا عندهم أمراض مزمنة، إن كان سكري، أمراض قلبية، أمراض كلوية، أمراض ربوية، مدخنين، التهاب أصابات مزمن انسدادي، الأشخاص اللي فوق 65 سنة، أي فئة عمرية. في أشخاص بيمرضوا أكثر من غيرهم، ما بيكون عندهم لا أمراض مزمنة مرافقة ولا شيء، بس هن عندهم هشاشة أو مناعتهم معرضة لأكثر من غيرهم لأنه ينصابوا بالإصابات. فكل هالفئة من الأشخاص من الناس المفروض، أو صار حسب منظمة الصحة العالمية، صار مفروض أنه نعطي لقاح الجريب. هلا الحقيقة المشكلة كمان في بفهم موضوع اللقاحات. في شيء اسمه رشح، إصابات الرشح، وفي شيء اسمه الأنفلونزا اللي هي الجريب. هلا اللقاح الجريب موجه ضد الإصابات بالأنفلونزا يلي هي بتجي دون سابق إنذار. فجأة الشخص حرارة 40 بردية بصير بتاخد مباشرة، بيكون قبل الظهر بشغله بصير بتاخد بعد الظهر، وهن عام وهن عضلات، وبتترافع مع بعض الأعراض التنفسية العلوية والآلام البلعوم وما شابه. هي بتضل 3-4 أيام، وممكن أنه تتطور وتختلط تعملنا التزامات رئة فيروسية أو ما شابه. اللقاح الجريب طبعا الأشخاص يلي بينصابوا بالجريب يلي ذكرتون هن معرضين للاختلاطات بشكل أكثر، مش هيك بنعطي لقاح الجريب. ففي فرق بين الجريب والرشح. بيقول لك أنا أخذت لقاح الجريب ورشحت 3 مرات. الرشح هو مرض سليم، الشخص بيتابع الأكتيفيتي تبعيته، بيروح على شغله، عنده شوية زيلان بالأنف، عنده ما في حرارة، بجوز أول يوم يومين تصير حرارة 1.5 درجة، بس إنه عنده سيلان ممكن يستمر أسبوع ل10 أيام مع شوية احتقان بالعوم خفيف، احتقان أنف، ألم بالعومي، بس ممكن أحيانا مع سعال بعض الأحيان الخفيف المترافق، بس الشخص بكامل نشاطه ما عنده أي، بعكس الإنفلونزا اللي بتخلي الشخص مباشرة يصير طريح بالفراش وبتعيقه عن عمله وبتعجبه، وبيضل ممكن عدة أيام إذا ما صار عنا اختلاطات، ومعظم الحالات طبعا ما بيصير اختلاطات. فنحن الفئة العمرية أو الفئة المنتخبة من الأشخاص العاليين الخطورة، هدول بنحب نتوجه لنعمل إصابة لقاح بالجريب. المعلومة بسيطة أنه لقاح الجريب يحمي بحدود 60-70%. يعني في أشخاص بياخدوا اللقاح وفعلا بيصير عندهم إصابة بالإنفلونزا، فهو بس عادة بتجي بشكل أخف عند الأشخاص الملقحين من الأشخاص غير الملقحين. هذا اللي بحب شدد عليه. في بعض الأدوية المنشطة للمناعة بشكل حبوب تنعطى للأطفال وللكبار، يعني للأعمار بكل الأعمار، كمان بتنشط رد الفعل المناعي والمقاومة الجسم تجاه الإصابات والأخماج إن كانت فيروسية أو جرثومية. يعني كمان منشطة للمناعة غير الفيتامينات. شو هي عبارة عن خلاصات جرثومية لبعض الجراثيم الأكثر شيوعا، طبعا معمولة بطريقة معينة وبيتناولها الشخص، بتحفز النشاط المناعي. هي حبوب عند الأطفال. الحبوب بنحلها بشوية عصير أو بالحليب،
وعند الكبار طبعا بشكل تبتلع بشكل عام. هلا امبارح كمان اجتني سيدة سورية مقيمة برا بس جاية خصوصي على سوريا، بدها تعمل تحاليل تطمن عن المناعة تبعها، انه في تحاليل دموية نطمن فيها على المناعة. قلت لها الحقيقة ما عندي خبر عن الموضوع. أكيد في شيء هيك، بس عادة بنلجأ له للأشخاص يعني المثبطين مناعيا أو عندهم مشكلة أمراض مزمنة متكررة. أما شخص بكامل صحته وما بإمراض ما بنلجأ لها الاختبارات. يا ترى في نقص بالاي جي اي، اي جي جي، الاي جي اي طبعا، يعني هي كل الدفاعات المناعية، الأضداد المناعية، في فقر دم كذا. هلا في فحوصات بسيطة روتينية هي بس بتعكس حالة الصحة بشكل عام، مو بس موضوع انه والله في نقص مناعة ولا. اذا بدي روح كفحوص مناعية بدي روح ابعد من هيك، بس ما بتلجأ الا وقت يكون فعنا فعلا في امراض متكررة، شكوى متكررة، التهابات متكررة. وقتها منفكر، حتى الطبيب نحن ما منفكر فيها بشكل روتيني وما بنلجأ لها إلا إذا شفنا إنه فيها الإنتانات المتكررة، وقتها بنلجأ لها. في فويس نوت كأنه عمار، تعطينا نسمعه نشوف. يسعد لي صباحك دكتور. دكتور أنا مجد أرمنازي من حلب، وبنام على طرف اليسار، بيجيني نغزات وضيق تنفس كتير. إيش حالتها هي دكتور؟ ينام على الطرف اليمين. نغير الطرف. الحقيقة في كتير أعراض ليلية صدرية بنشوفها بفترة أثناء النوم، اللي هي ضيق النفس بشكل خاص، سعال مثل ما حكينا، وممكن أنه تترافق ببعض الآلام الصدرية الحقيقة. وهي إلى أسبابها طبعا مثل ما ذكرت. ممكن تخفي وراء تشنج أصابات، ممكن تخفي بكل بساطة ستريس وشدات نفسية معينة. تعرف بالليل في هدوء، ببلش يفكر الواحد، بينام، بيحاول ينام ما بيقدر ينام، مخيلته بتشتغل، فبالله شعور تدريجيا بيحس انه حاله هو فعلا متوتر. بيصير معه حكي، احيانا بيصير معه ضيق نفس، بيضطر يقوم، بيضطر يقعد، يشرب مي. يعني دخول بالنوم الحقيقة عنده بيكون صعب لبين ما قعده. وكثير من الأعراض بشكل خاص مثل ما ذكرت، حكي بالجل بيصير بحك، وضيق النفس. هدول العرضين بنشوفهم. هذا السعال وقت يكون متواجد غالبا بيخفي وراءه شيء سعال ليلي عم بحكي، بيكون بيخفي وراءه يعني شوية تشنج أصابات، شوية تراكم مفرزات، وممكن شغلات أكثر من هيك. طبعا هي مرهونة بالفحص السريري الطبي طبعا، والطبيب هو بيدور عليها، بيبحث عليها. يعني هو أكثر المشاكل إذا بنلاحظ بتصير ليلا مثل ما عم تقول، يعني حتى أوقات النوبات القلبية كتريتها ليلية. تمام. الولادات يعني بتستغربوا أطباء النسائيين وأكثر الولادات بتصير بالليل. يعني شو التفسير تبعها؟ السهرات بالليل كله بالليل بصير. بتعرف يعني نحن شيء اسمه نشاط للعصب المبهم الحقيقة. عم بحكي بما يتعلق باختصاصي. فتنبيه العصب المبهم بيخلي العصبات تتشنج بالليل، المفرزات أحيانا تتراكم بالعصبات، خاصة عند المدخنين عندهم أعراض أو شكوى مزمنة بالجهاز التنفسي، فبتكون أعراضهم ليلية. أول ما يتسطح ببلش يسعل، أو أول ما يفوت على السرير بلش أحيانا بيدي نفسه، أو بمنتصف الليل أو وش الصبح بفي دايق نفسه. سبب مهم الحقيقة للأعراض الليلية التنفسية هو القلص المعدي المريئي، وهذا كتير شائع ومنشوفه بشكل يومي، وكتير مسؤول عن كتير من الأعراض التنفسية. بتعرف عاداتنا الشرقية، نتعشى ونعمل كل واجبات الطعام والشراب ودغري منفوت على التخت، منفوت النام. فإذا في ارتخاء بمعصرة المريء، إذا في كرش صغير، إذا في كرش كبير، أي شيء بيخلي هالقلص هذا يرجع. يعني المقصود بالقلص يلي بجوز في الناس ما بتعرف هو عودة محتويات المعدة أو عصارة المعدة تدريجيا
للمريء نهاية المريء وبتدخل للجهاز التنفسي. هالشي ممكن يتسبب انه الشخص يفيق فجأة بنص الليل مرعوب وما بيقدر يتنفس بسبب تشنج الأحبال الصوتية، بسبب التخريشة بالمادة الحامضة. وممكن يكون مسؤول عن أسباب من السعال كتير، وحتى تشنج الأصابات. يعني كتير من حالات الربو علاجها بمعالجة القلص المعدي المريئي يلي منشوفه بشكل. لذلك دائما النصيحة هو يعني يكون المباعدة ما بين تناول آخر وجبة بالليل وما بين الدخول إلى السرير. يعني المفروض نظريا تكون الأمور بحدود 3 ساعات. مشكلتنا بعاداتنا الحياة، بتعرف كتير أشخاص بيعيشوا بس بالليل، يعني فترة عودتهم للمنزل بيبقى طول الوقت خارج من الصبح للمساء، بيرجع بده ياكل، بده يشوف اولاده، بده يقعد، بده يحضر تلفزيون، يحضر اخبار وياكل، وهالشي هذا طبعا ودغري بعدين بيكون منهك بده يفوت ينام. فما في الفترة الزمنية الفاصلة الكبيرة. يعني نحن معظم الاشخاص بتشتغل لساعات المساء، يعني مو ساعات بعد الظهر. فهي طبعا إلها علاجها بالوقاية خير من قنطار علاج. وبعض الأدوية طبعا اللي بتساعد على تخفيف القلص وتعديل حموضة المعدة. بس هي سبب رئيسي. حتى إذا بدك إنه في كتير أشخاص عندهم قلص بس ما عندهم إياه بشكل أعراض صريحة، بيقول لك أنا ما عندي رجوع، بس هو فعليا في بيكون رجوع، في فتق صغير بالمريء بيكون بيخلي هالمواد ترجع. فهي اتباع الوقاية والابتعاد، مثل ما المباعدة ما بين تناول الطعام والاضطجاع، كتير بتلاقي بتساعد على تخفيف الأعراض. تمام. بتلاقي بالنهار ما عندهم أعراض أبدا بس بيفيقوا بنص الليل على سعلة كتير قوية. يعني كتير أشخاص وجبتهم رئيسية بآخر الليل بسبب يعني طبيعة العمل، طبيعة عاداتنا نحن، يعني ما عنا صباح وظهر ومساء الحقيقة. فكتير من الأشخاص مثل ما ذكرت بيعانوا من المشكلة، واللي هي السبب الحقيقة لكتير أعراض، إن كانت تنفسية بشكل خاص، ولا تهيج بالأصابات وبالحنجرة إلى آخره. بتعطوا أوقات يعني حبوب إنه تخفف الحموضة، ولا بنعطي مثل الأوقات الجافيسكون أو شيء الشربات؟ عادة بنعطي المضادات الحموضة أكثر من يعني الأدوية المضادات المضيعية. وهي مثل ما تقول الكرش بيساعد إنه، بس كلها هي الحقيقة إذا ما كانت مرهونة بالابتعاد ورفع المخدة أثناء النوم شوي 30 درجة مع الابتعاد أو المباعدة ما بين تناول الطعام والاضطجاع مع بعض الأدوية تخفيف الكرش، طبعا كله عوامل كلها بتتساعد مع بعضها لتنحل المشكلة. بعدين كمان وقت نشرب سوائل كتير مع نحن عم ناكل، ونحن بنشرب مثلا ناسنا بمجتمعنا الشاي والقهوة حتى آخر الليل، كلها منبهات، كلها بتساعد على ارتخاء معصرة أسفل المريء، وبتساعد على رجوع يعني المحتويات المادة. هلا بدنا نحكي عن الأطفال اللي عم يروحوا هلا على المدارس، بدأت الفصل المدرسي وهيك. شو هيك كمان الإجراءات اللي ممكن نساعد فيها أطفالنا لحتى تكون مناعتهم أكتر، تكون؟ هلا ما في شك التغذية الجيدة كتير مهمة، اتباع الشروط الصحية المتعارف عليها إن كان بالمنزل ولا بشكل خاص. بس أهم ملاحظة الحقيقة هي إنه لما أنا يكون عندي ولد ابني مرضان مرشح، ما عم نحكي على قريب يلي هذا في سيلان بالأنف، في بلشت عنده أعراض السعال، إنه نحاول إنه يعني نريحه بالبيت وما نبعته على المدرسة. أول شيء مشان يطيب بسرعة، يصح بسرعة، يتعافى بسرعة، وبنفس الوقت مشان ما يعدي رفقاته بالمدرسة بالصف. وهذا كتير شائع الحقيقة، بتلاقي الولد إنه نبعته على المدرسة هذا مشان ما يخسر دوام، مشان ما يبقى بالبيت إلى آخره. والشيء طبعا تعرف الرشح معدي جدا،
والقريب معدي جدا، انفلونزا يعني، فكلها أعراض فيروسية، الإصابات الفيروسية كلها معدية. دكتور رياض، قبل ما ينتهي لأنه باقي لنا دقيقة، صباح الخير دكتور، أنا امتنعت عن دخان وصار يطلع بلغم من صدري، شو أعمل بهالحالة؟ بدي نظف صدري، شو بتنصحني بأدوية؟ المنعكس الطبيعي بعد ما نوقف التدخين إنه حركة الأهداب، في عنا شيء اسمه أهداب بالطرق التنفسية الرئيسية بالأغشية المخاطية تبعيتها، فهي عادة عند المدخنين بتتظبط، بتصير حركتها ضعيفة وما بتعود فعالة بطرد المفرزات. اللي بيصير انه الشخص بس يوقف، خاصة اذا مدخن مزمن وعتيق ونظامي، بتلاقي بس وقف التدخين بلشت حركة الأهداب، طبعا هو ما بيعرف هيك، بس انه حركة الأهداب تتنشط وتبلش بقى تطرح المفرزات، وهالشي بتصار عنده انه المقشع بلش يتقشع، بيقول لك انا كنت عم بدخن ما كنت عم بقشع، هلا صار في قشع بدي ارجع ادخن. فعلا اذا رجع دخان تتظبط بيروح القشع هذا. فهي حركة منعكس ايجابي اذا بدنا بين قوسين نسميه صحي، غايته بدل انه الاصابات بلشت تتنشط، بلشت تطرح المفرزات المتراكمة. هي فترة اسابيع، ممكن طبعا بعد عادة 12 أسبوع بالكتير بتبلش تخف المفرزات. كتير من الأشخاص بيلجأ لأخذ المقشعات، طبعا في أنواع عديدة من المقشعات وكله يعني كلها مختلطة مع بعضها وكذا. هذا أنا بفضل الحقيقة أنه تكون الأمور طبيعية، نكتفي بالإماها بشرب كتير من السوائل ونترك الأصابات لحالها تنظف. هلا في إذا كانت مفرزات سميكة كتير وفي معاناة لطرحها، ممكن أن نضيف بعض أنواع المقشعات لتسهيل لزوجة المادة المخاطية وطرحها بسهولة أكثر. انتهى اليوم الحقيقة الوقت المخصص لنا. شكرا لضيفنا الغالي، نورتنا دكتور رياض عبد المسيح، استشاري بالأمراض الصدرية والتحسس والمدير الإداري لمشفى الفرنسي. شكرا، نتمنى يكون نشوف بعضنا قريبا جدا. أكيد. شكرا دكتور زياد، شكرا لإذاعتكم إذاعة أرابيسك. كنت معكم من وراء الميكروفون بالإعداد والتقديم دكتور زياد زودة، استشاري بالغدد والسكري، وكان معنا بالهندسة الإذاعية عمار. نلتقى معكم الأربعاء الجاي. باي باي.